خوتي، صحابي، حبابي، كاع الناس تاع وهران، 48 ولايه، كاع اللي غادي يشوف هذا الفيديو. حنا هذا الفيديو message تاع غدوه ان شاء الله. اليوم غدوه الجمعة ان شاء الله باذن الله، مو جمعه، جمعه مباركه. الاولى الزوجة غادي حنا ماشي حنا غادي نوقفوا، حنا ماذا بينا يجوا حنا المسؤولين تاع وهران. والي هذه هضره غادي تضرك انت، ماشي تضرني انا، ولا كلشي غادي يرجع لك. وزير الشؤون الدينية مازال ما هضرت والو. فيزازي، les artistes تاع وهران هادو نتوما لا قد تجو غدوه، ماشي غير حنا. الشعب غادي يجي، ماذا به اللي عنده غريان صغير، ماذا به ما كان له كاع يجي، كاع شده بوه ولا شده امه ولا يقعد في الدار ولا خاطر هاد الصوالح خاصش كاع وين يروحوا. حنا ماذا بينا الوالي ان شاء الله باذن الله لا تسمع فينا نتايا تيجي تبلع الكباري، ماشي انا ما غاديش نقول لك انا تعطيني نبلعه، بلعه بالعنف، نطلع منا نجم نبلعه بالعنف وندير فوضى، بصح انا ما نديرو والو باذن الله ان شاء الله. مادام حنا يكون عندنا امام تاع مسجد ان شاء الله، امام تاع مساجد غدوه، ماذا بكم ديروا لنا هذه التظاهرة هذه، فطنوا شوية الغاشي. هذا الشعب وحده خانزه تجي تعاير لك امك، ما كايناش هذه، impossible. كاينه وحده خانزه وهذيك يعطيه وهذيك منا وهذيك منا وهذيك منا، المخنثين راهم بزاف. حنا تعرفنا كي دايرين، فرحنا لكم وجوهكم، درتو شحال من تظاهرة في وهران، شحال من مهرجانات، الشعب كاش ما دار والو، الحمد لله يا ربي. انا غاية فاهم شو ولا قلعوني لنا هذا الفسق وهذا المخنثين، قلعوهم منا من وهران كاع، مش باغيين نسمعوهم كاع، مش باغيين كاع نسمعوا. ماذا بكم غدوه ان شاء الله باذن الله جماعة ان شاء الله من مسجد ان شاء الله نتمشوا مسيره حبه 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 normal، لا مخنثين لا لي شابه لا اللي الاخر ما كانش.